مرحبا. أهلين. كيفك؟ تمام الحمد لله. عارفين عن حالك؟ اسمي جنى بزي، متجوزة وعندي ولدين. طيب بما انك متزوجة، بتعرفي كثير بحطوا احيانا على جروبات الفيس وهيك تبع انه القعدة من قدام من حق الحماية ولا الزوجة؟ لا أكيد الحماية. برافو، ليش طيب؟ يعني أمه أهل منا، يعني هلا الأم بعدين الزوجة، يعني هي عين وهي عين، بس بتضل الأم بمرتبة أعلى من الزوجة. يعني انت ما عم تحكي هيك مشان هلا تشوف حماتك الهي ومدري شو، انت مقتنعة تماما بهذا؟ لا مقتنعة. طيب يعني هي القعدة من قدام اساسا عن شو بتعبر؟ يعني ليش دائما بيحطوا لها هذا السؤال يعني؟ هلا إنه الأقرب للشوفير يعني، بس إنه هي قصة احترام بتجي كمان، يعني عن جد إنه بتجي احترام، إنه أنت احترمتي مقامها، يعني أم بتضلها ضل أكبر مني وأعلم مني، إيه خلاص سبحان الله. طيب بتحسي ممكن تزعل حماتك لو انت قعدتي من قدام؟ أكيد. تزعل؟ إيه. طب ليش؟ وبحس هي شغلة عادية، يعني وين المشكلة؟ بالعكس الورق أريح. هيك وفي هيك، في حموات يعني إيه، وفي لا بتقول لك لا إنه أنا أحب ابني منها، يعني في هيك تفكير لسه لهلا موجود، يعني مو حماتي أكيد لا تعلينا بين. أكيد أنت ما شاء الله عليكي فورا يعني كنتي مجاوبة هيك جواب على قناعة تامة. طيب بكل الشغلات أنت يعني مع هي الشغلة إنه الحماية أولى ولا بس بشغلة القعدة من بكل شيء؟ إيه يعني خلص بتضلها هي أمه، مثل ما أنا أمي غالية علي هو أمه غالية علي يعني. حبيت، برافو، شكرا كثير إلك. مرحبا. يا هلا. كيفك؟ تمام. عرفني عن حالك. محمد. محمد، محمد شو صار بزهرة شبابك؟ والله احكي لك انه اكلتها غنمه. غنمه ولا معزة؟ احكي لك ما اكلتها غنمه؟ ايه. ليش؟ ما بعرف. يعني ضاع شبابنا بشغله هيك. بهيك شغله. ايه. والله انت شكلك كلك ضايع على بعض. لا والله مو انا اللي ضعت، شبابي. شبابك؟ شبابك يعني انت، يعني حياتك. ليش مستاء؟ عادي عادي عادي، ليش مستاء؟ ليش شو؟ مستاء. مستاء؟ لا الحمد لله على كل شيء الحمد لله. يعني اكلت زهرة شبابك المعزاية وعادي؟ معزاية الغنم هي مو رجعة. ان شاء الله. لا بترجع، ليش لحتى ما بترجع؟ بترجع ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. شكرا. مرحبا. يا هلا. واحد واحد. مرحبا. اهلا. كيفك؟ الحمد لله تمام. شو اسمك؟ احمد. عناد. احمد؟ عناد عناد. لا بدك تقرر احمد ولا عناد؟ لا عناد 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 عناد. لا مبين ان السؤال هلا رح يكون على الوجع معناتها. وانت شو اسمك؟ عدي. اكيد. شو اسمه؟ عدي هو عناد. ليش عم تتأتأ؟ والله حنين. ابو حنين. طيب يا ابو حنين، شو صار بزهرة شبابك؟ والله لا مستقبل ولا عيشه الحمد لله. يعني بزرع بطاطا بيطلع لي فجل. وانت؟ كمان نفسه. نفسه؟ والله عساكر عايفين حالنا. شو؟ عساكر عايفين حالنا. والله انا بزرع لو، انا بزرع لو بيطلع لي يا ريت. شو هو؟ بزرع لو بيطلع لي يا ريت. هي نبتة جديدة؟ اي والله هاي هيك. طيب كنت تزرع لزهرة شبابك وخليها تنبت من جديد؟ والله شمعت. بما انك زرع بطاطا وزرعت فجل. شو بحكوا لهاي؟ قال شمعة العشرة انطفت. كمان شو هي شمعة العشرة؟ يعني لا. هلا بدي احطها على الليستة تبع الاسئلة مشان اسال العالم. شو صار بشمعة شو؟ يعني لا عيشة ولا شيء الحمد لله. خلص مسكرة معك من كل الاتجاهات؟ مستقبل، لا مستقبل ولا شيء بالجيش. ولا شيء. وانت؟ سنين ونص. كمان نفسه. طيب يا معلم، شو هالموديلات الكل بشعراتكم طوائكم؟ هلا هيك حسب الروتين، هلا على السوق سوق. انت مشان تحسن من يعني مشان تحسن من الزهرة يعني عم تغير لها شكل؟ هيك يعني نغير جو. نغير جو. انت شو؟ هلا طالعين على الكتيبة اجباري الواحد بده ينبسط شوي، بده يظبط حاله. طيب ماشي، شكرا. ان شاء الله هيك تنبت زهرة شبابكم من جديد. يا الله يا الله، يعني كم ماتت قطفوها كمان. قطفوها؟ الحمد لله. يلا هيني بسيطة بسيطة بسيطة، الله يعوضكم. شكرا. مرحبا. يا اهلا وسهلا. كيفك خالة؟ الحمد لله. عارفين عن حالك؟ انا اسمي فاتنة مهنا، ست بيت. فاتنة؟ مهنا. اهلا وسهلا. خالة، شو هي يعني النصيحة اللي انت عملتي شيء مثلا بحياتك وهلا بتنصحي للناس انه ما تعمله؟ نصيحة، ما يترددوا بشيء بدهم يشتروه. ما يترددوا بشيء؟ انه شافوا وبدهم يشتروه، انه خلص، شفتي الشغلة وعجبتك راسا خديها. طيب ليش يعني انت حرمتي حالك من شغلات وهلا ندمتي انك جبتي؟ ايه في بعض احيان والله انه بنزل على السوق بشوف شغله عجبتني، بقول يلا بعدين، بعد فترة بندم اني ما اخذتها. هلا الوضع صار صعب ما؟ ايه والله كثير كثير كثير، يعني لدرجة يعني. طب قديش ندمانه بحياتك على شغلات ما اشتريتيها من قبل؟ يعني مو شو اكثر شيء؟ اكثر شيء يعني شو بدي اقول لك، شغله خصوصية. شغله خصوصية، خلص اذا خصوصية okay. يلا ان شاء الله الله يرزقك وبتجيبي احسن من يرزق الجميع ان شاء الله يا رب، ويحسن هالحال لاحسن حال. يعني الوضع صار كثير كثير صعب، مو بس على يعني على العالم كلها يعني. يخلي لي اياكي وشكرا لك. شكرا كثير لك خاله.